السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم على طول، كل يوم يكون في فيديوهات. فيديو اليوم على طلب المتابعين، طلبوا مني العب ميرامار، لانه ما بحب العب ميرامار كثير او غير ارانجل ما بحب العب، لانه باقي الخرائط اغلبيتهم بيجوا بوتات، فما بحب العب هذا الشيء. فنزلنا لكم map ميرامار وجبنا عدد كيلات حلوة وفي مواجهات حلوة. بتمنى انه يعجبكم الفيديو. اذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وكل فيديوهاتنا السابقة. وبكره كمان راح ارجع لكم فيديو جديد، راح افتح صناديق ونشوف شو بيطلع لنا، فادعوا لي انه يطلع لي شيء حلو. وغير هيك بكره كمان راح نزل فيديو راح يكون حرب غير شكل، فتح باب جهنم، فما بعرف انه شو راح يصير بعد الفيديو اللي بكره. فخليكم معنا وخليكم لفيديو بكره، واشوفكم بخير. ولا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة والسابقة، ونشوف ايش قد راح توصلوا لي كم like هذا الفيديو، وايش قد راح توصلوني كم مشاهدة. لنشوف كم مشاهدة راح يجيب هذا الفيديو وكم like. ولا خليكم على الفيديو، والسلام عليكم. لما ينزل قهرمان على الساحة، كل الكلاب اللي بتعوي ما عاد تسمع نباحة، فجأة كله اختفى من خوفه مات. نزل ابن كوباني ليدمر هالسيرفرات. انفور وعوم مسك بايده قال لي مين انت حتى توقف بطريقة؟ لكن انت اكبر noob مفكر حالك محترف. اجا ابن كوباني وقف مثل الالف في عيارك طلقة واحدة headshot، قام بتنهي game ك عاللوبي وبدون صوت. بوشنكي مهجورة صارت مدينة أشباح، ماني سامع ولا نفس منها كله راح. كم برزوس حالي كله بالساحة قلب ابن كوباني نارو هالساحة ضرب. لما ينزل بالحاويات بيساويها مجزرة، لا تتحدونا أكبر زلمة فيكم مرة. كلكن شلة نوبات هاتولي المحترفين، مين رح يصمد قدامي بس قولولي مين. ليك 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 ليك. نحن بدون دفع عم نرقص، لسه اروح ادخل بين الدفع. في عالم جاي. مشي تعال. شايف في عالم بهذا البناية الكبيرة. راح احاول. ليكو فوقي. جايك، استنى شو وين فوقك؟ عيب ولا؟ طب ليكو ليكو. اعطيني الفور اللي معك. يلا ولاك خرجتوا على اللوبي يلا. يا قارم اعطيني شي شغلة رشاش ولو. شيل SCAR. ليش طلع؟ تعال. ها لعيونك، 70 لك 70 لي. تعال نروح هذاك الطرف يلا. صار 124. لا لسه تقول لي ما في طلق يا متشي. حق مو عليك، حق اللي اعطاك الطلق. بعطيك دقيقة. هداك مو كان معه AKM، ليش ما اخذت؟ عندي AKM اولي بس ما معه طلق. كنت اخذ طلق، انا معي طلق 106 زيادة 116. تعال تعال. وولف عم يقتل الناس حتى. يلا ولاك. فكرت واحد عم يضرب وراي يا زلمة. عيفك ولا؟ عيد عيد. سندويشة. ما شاء الله ما شاء الله. مقلاية. موت يا زلمة موت. يا غالي مسحة حمام. لا شو هاد؟ والله صاير bot انا. لا M7 هون ما بيمشي. اعطينا لاكي. بدي طلقة كام زيادة oh معك. my god oh my god، شنو هذا؟ هنا امور لوز. شو لقيت؟ حل عني حل عني ولا اركض اخوي عامر، اركض اركض اركض. ها تعال تعال تعال. وين هذا؟ اذا نقول العاب ميرامار ميرامار، اي والله ميرامار. هي عم نمزح معك يا زلمه. لاعب ولا bot؟ اوه بقى لاعب. اثنين اثنين، لسه في ثالث. يبعد. اني loot. loot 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 loot، لا تزعل loot. loot اخو. loot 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 على كيفك. شنو اسمه، ما معهم قناصات؟ ما جبت. تعال معه فور، تعال معه دائما فور، تعال. متشي هدول ما معهم شي متشي. انا بس طلق ما شاء الله. خرب بيتهم. سيارة سيارة. سيارة. ليك فوقنا. لك حاجة تقول فوقنا، حاجة تقول فوقنا يا زلمة. ليكو ليكو هون هون يا زلمة. هون. أوه. اوه اخذته. أوه. وين الرابع تبعه؟ قتلته. هذا مو رابع تبعه. امبارح. روح. في flare والله ورانا، عندي خليني flare. اروح عليه. روح. وين هي هذا ال flare؟ أنا بروح. يا زلمة هون السيارات كيف بتمشي؟ لك حاج تبعته، حاج حاج حاج. مين عم يبعت؟ ما اعرف، عالم عم تبعت لي على الواتس، ما اعرف سمين هو، ما اعرف. ما عندي ايد الثالث. الواتس. ايه انت حاطط واتسك الاساسي؟ السيارة لا. السيارة. لك روح وراه، هذا ما بيوقف. لا والله وقفش بالحظي. دمج كتير، دمج كتير على السيارة. روح روح، اعطيته headshot. روح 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 روح. هذا ما بيوقع كأنه. مرة ثانية لا تترك team ك تجي، عيب هيك. عيب هيك. ماشي قال لك عيب يعني عيب. ها عيب عيب. تعال اركب، تعال اركب، وبدي طلع اخضر. تعال اركب، خلينا نروح على ال flare. هذا شكله زعلان. ما عندك طلق خالص؟ عندي. ايه خلص. عندي 210. تضرب لسه بدك طلق؟ هاي بيفتحوا جبهة يا زلمة. ليك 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 السيارة، ليك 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 قدامنا عم بتطير مثلنا. وينها وينها؟ ايه ايه ايه. لك مو سيارة، في واحد كمان شفته على الجبل. اضرب عليه. ايه ليكو. تعال وقف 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 وقف. خذ ولك. ويلي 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 ويلي. اوه ليك ليك في bot ثاني جاي من هون، قلت له ليكو ليكو هون. خلي bot لك هذا. Enemies ahead. لا يا ليكو وراك. كفو تعال. يلا يا معود اريد مخزن 40 ماكو. هاي سمعت صوت اعظام؟ ايه شو عظام شو يا زلمة؟ اعظام ولا زلمة قال قرشق. سيارة شبح. ليش عم تنطط ولا؟ ما في سيارة. ما راح اخذك. اركب اركب اركب. هن هن. اركب. هذا شغلنا اغاني، حطينا شي غنية راب. وين نازل هاد؟ ما في شي بنوتة نركبها معنا؟ الله الله، اسمع صوت اسمع صوت. ايه ايه ماشيين مخالف كمان، هلا بيجينا الشرطة يا زلمة. لازم نكون على اليمين انا مو على اليسار. يمين؟ يا رب يجيني هلا شي يوم ومعي scope 8 كمان. انا معي scope 8. وانا كمان معي scope 8. مش طلع حواليك قبل ما تهجم على ال drop بيديك ورجليك. لا تطلع حوالي ولا تطلع قدامي. اوه بكيسي. اوه بكيسي. تعال هلا بيجي. ليك اجتنا سيارة. I love you لك. ليه هذول معنا؟ ها معنا. اوه مو كل شيء. وين ال AWM؟ انا اخذت AWM مو؟ لا وين ال AWM؟ انا عم دور على ال AWM. أنا بدور على جتنا سيارة تانية من هنيك. ليك عندي drop. هذول يا زلمة صار له ساعة. تعال متشي هذا هون. اقعد. شفت شفت. يا الحلو وينكم يا الحلوين؟ ماكو لكن طريق ناشف، ما في بنات واحد ياخذهم معه. سيارة كمان فوقنا. وين سيارة فوقكم؟ لك حاجة تروح تقلي فوقنا فوقنا، اقول بلا معنى يا زلمة. oh shit. For sure يا خيو. الله اكبر. اي والله خفت انها تنفجر فينا. اي والله. مجي وين فوتتنا مجي؟ انزل انزل انزل. السيارة. لك ليك علق اللاعب عم بيعلق عنده كثير. لك بتخاف من الطيارات كثير لهيك ما رح. ما بخاف، هاك لعبة منها. ايوه مليت منها من كثر ما كنت عم تطلع بالطيارات خاصة تبعيتك. لا لا لك لا، بس عن جد اكل رعبة يعني خرافية. وين؟ شو بعرفني وين العالم؟ لك حتى سيارات اللي هون صوت زمور ما في مثل خلق. اطلع اطلع يمين يمين يمين. دخلنا على الزوم معلم. الو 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 الو، قول جايين زوم. ليك في عالم هون. لك اركض اخوي عامر، اركض اشرد اشرد اشرد. ليك قدامنا يمين يمين في سيارة كانه عند ال drop. لك هدول سياراتنا، بس في drop هنيك، خلينا نروح على طرف ال drop. خليكن هون، ليكن هون ورانا. أو قنبلتي وقعت على الأرض. اركض اركض لجوا، اركض اركض اركض. وين المدخل من هون؟ تعال. اطلع لفوق، اطلع. وين هدولي؟ الله الله، ما فنشك غير بالأم والله. معهم أم كمان. تعال متشي، تعال معي. اعطيته وحدة أم وما نزل. نعطيهم رقصة قلتك. هيك واقفين هون هلا اذا بيجينا بس كان في قنبلة ورانا، معناته في عالم ورانا. تعال. ما بعرف. بعدين عندنا واحد. يا بيموت بال zone يا ما بيجي لعنا. كم نقتله؟ وين مكمبر بربك؟ وين مكمبر؟ مات بال zone قلت له. يا هلا يلا نعطيها رقصة ونطلع.